السلام عليكم، جمعة مباركة. Un message pour monsieur le directeur de le complexe Alexandre monsieur بهلولي. مشي موالف تجيب les chanteurs وتدخلهم الخيمة تما وتخلص على الناس، دخلت على les billets، ولا العقلية تبدلت؟ راني نشوف بلي الدعوة تبدلت وراك تخرج les chanteurs برا في ال gazon تما عند l'hôtel، عند les chambres d'hôtel، وتخليهم يغنوا، ولا جايبها كيما العقلية تاع سلال سامية، زيدي الموسيقى خليهم يرقصوا. Bon، السؤال رقم 2 يبقى المطروح: est-ce que هاد les chanteurs راك جايبهم راك تخلصهم من la caisse تاع les Andalous ولا من دراهمك؟ اذا كان من دراهمك حاجة مليحه، ولا سمعنا بلي الناس les chanteurs راهم يبرحوا عليكم وعلى العائلة تاعك، parce que العائلة تاعك هي المستفيده من تما من ال complexe، كاع الدراهم راهم يدوهم هما. والحاجة الزوجه، اذا كان من الخزينة فانا نقول لك حسب الله ونعم الوكيل، parce que les déclarations تاعك في الشروق هذاك النهار في la télévision قلت لهم بلي ما عنديش même pas الدراهم باش نخلص العمال، ودوك رانا نشوفوا حاجة اخرى كاع. هذه هي حاجة اخرى تاني، ماذا بينا توضحنا الامور، هاد الامور. est-ce que نتوما راكم جايبين بلي complexe تاعكم مملكة خاصه، هذه هي تستفادوا كما تبغوا. وسمعوا هذا المقطع يا جماعه، اسمعوا هنا يقول لك في خاطر la famille بهلولي، اسمعوا. La famille بهلولي، ça veut dire نتوما راكم مستافدين من هذا ال complexe، ال complexe تاعكم ملكية خاصة، وراكم تلعبوا، مازال راكم تلعبوا كما تبغوا. الدراهم برحمة الوالدين، الدراهم تاع ال complexe تاع شهرين ولا 3 شهور تاع la saison estivale وراهم يروحوا، الملاير وملاير ما باينش ما تروح، وزيد تغني وتقول la famille بهلولي. يا خويا نتوما اللي ربي اللي عطاكم، ان شاء الله ان شاء الله ال message يوصل للسلطات وراه تشوف بعينيها الظلم والفساد وراه واصل في هذا ال complexe.